سلام اخوي العزيز. رحت واخذت قلب وياه، وابوي بالقهر بالقلب كله بالقهر ماتوا، منتظر ليل ونهار تبكي عليكم، عليك وعلى سعيد. وين راح؟ قبور ما عندكم، بس بقى صوركم، صوركم ما راح مخلصة القد اطلب من عندنا صور. وين رحت عزيز قلبي؟ خواتك كلها ليل ونهار والله نبكي نبكي، ما نلاحق من البكي. كل ما اخويا نوري متحطم، ذاك مسوى سكته، هذا هيجي صاير بي، كله من وراك اخويا الحنين. كنت ليل ونهار تدوم على امي وتحن عني وتلاحقني، قلت بس اشوفك. اخيرا واحد بدون شوفتك، بدون قبرك. وين نجي نزور قبرك حتى يخفف آلامنا عليه؟ وين رحت؟ كل ليل ونهار اخوتي خواتي يبكون، كل ما جايبين شهيد احنا من هنا بكينا ما يخلص. بس رب العالمين دي بس واقفين احنا هيجي، بس المنظر مالتنا واقفه ولا قلوبنا كلها خلصانه. رحت وبعد ما جيت، هو ذاك الليله جيت للبيت على 3 ساعات تبرعت بده بطل، قال ايش وقت تروحون حتى انا ما اخلص وياكم. بس ما عرفنا الموت يلحقك بدون اجلك جاي. رحت وخوف والله قتلنا ثانية ما احنا جوي علينا، اخذونا. بعد احنا منتظرين شو وقت يجي خبرك نفرح بيه، بس اجى الالم مالتك حرقنا حرق. لحد الان احنا عايشين بس حبك بقلبنا والبعد والقبر ماكو. نقول ايش وقت نشوف قبورهم حتى نزورهم.